السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، خلونا لايك، اشتراك، تعليقكم حلو. شباب، أمس وصلنا هذا الرقم، هذا يرجع تشوفونه شوي، خلي آخر هذا. شباب، هذا مو بزودي ولا هاي ولا بتعبي، بتعب صحيح، بس بزودكم صعدت وبتعبكم وياي. شباب، اريد من عندكم تتابعوني على هذا الحساب، هذا مال التيك توك، اول واحد حساب التيك توك، والثاني حساب الفيس، الثالث حساب الانستغرام. اريد من عندكم حساب الانستغرام. شباب، هذا الرقم اللي وصلنا بزودكم، مو بتعب، تعبكم. انا التعب صحيح، بس بالتصوير والمونتاج زين ما تعبني بول. ونزلت الجزء الثاني، هاي صورته، هاي صورته هنا، هاي نزلنا الجزء الثاني مال ببجي، شفتوا صورته، راح اخليها. هذا الجزء الثاني والله خبرناه على النار. تردون جزء ثالث؟ بس راح اسوي اربع اجزاء، لا، خمسة، الخامس الاخير، يعني الجزء الخامس الاخير والثامن. ليش انت دايما انزل ببجي؟ وهاي انا واحد شو اسمه، وهاي طبعا بالتيك توك راح انشر باليوتيوب ببجي. نشرت لكم ببجي، ليش ماكو تفاعل؟ ماكو تفاعل بالببجي، بس يعني اصمم اكو تفاعل بالتصميم، بس من انشر فيديو كامل واتعب ليش ما ما تقول لي؟ شباب، حساب الفيس، اقصد حساب التيك توك، حساب الفيس، حساب الانستغرام. اريد من عندكم تتابعوني بالانستغرام، اريد من عندكم تتابعوني بالانستغرام. شباب، اريد همتكم بالانستغرام. ليش؟ لان ما بي تفاعل. ناشر هناك، يعني النهار كله انشر ستوريات، مو النهار كله، بين يوم، بين اسبوع اسبوعين انشر ستوريات. هذا حسابي مرة ثانية. ليش هاي ضفت الانستغرام؟ اريد متابعين كده في الانستغرام، هناك نفتح بثوث، هناك نضحك ونلعب، نلعب لعب وحتورك هناك. اريدكم تتابعوني، وراح انقطع. هذا اخير فيديو تشوفونه، مو اخير فيديو، اخير فيديو الجزء الخامس مال ببجي، الجزء الخامس مال ببجي راح ينزل اخير فيديو. ليش؟ لان محرمة يا شباب، تعرفون، وما يصير انا تريد انشر لك حساب تيك توك تغامير، وهذا حسابي ما ضفته لكم. اريد من عندكم تتابعوني، خلونا وصلنا وياكم لنهاية هذا الفيديو. خلونا لايك، اشتراك، لايك، اشتراك وتعليق حلو. والى اللقاء.